ظلت زينب شابح العين المن الصاب الغاضرية تصيح يا حسين وين اخوتي اهل الفزع ويا شكو زينب شنو صار وين اخوتي اهل الفزع ويا لحقوا جنازة الغرب شالته والله لو هاي الوجوه المؤمنة اللي هسه تبكي اليوم على مصاب زينب لو هي موجودة هسه بالشام وترفع تشيل ذاك النعش نعش زينب ويلي ما كنت اظن ويخطر ببالي اموتا برض اليسر تالي ارجع لهالمكان وحدي لا اهل لا عين والي والمصيبة اليوم والمصيبة خاتمته زينب كأني بأيها المؤمنون في ذلك المكان لما اندنت من المنية أين عشيرتها أين بني عمومتها ترفع ذلك النعش الطاهر لذلك من هناك نادت هنا يا خوتي هنا يا خوتي أنا تمنيتها وخابت منوتي الله عليك شوف شنو أمنية زينب تمنيتها وخابت منوتي ردت بالغاضرية يصير موتي والله رديت بالغاضرية يصير موتي ويمكم اندفن ما صح بدي بعد صاحت هنا يا خوت تلاحقوني ولا حشاكم لا صحت تعذروني ما اريد الغربة يدفنوني من انخدكم يا اهل الحمية والله تقول زينب كانت امنيتي هناك لذلك كاني هي ايضا تقول انا يا ريت قبل حسين موتي ولا اشوف العدا تنهب بيوتي قبل اخوتي ريت الممات ويا مراسب واليمه يحضر كون قبل اخوتي تجيني المنيه واذا جاتني المنيه الحسين يقعد عند راسي العباس هو ينزلني الى قبري قبل اخوتي ريت الممات ويا مراسب واليمه يحضر واللي ينزلني القبر عباس بالغيرة القمار هم اللي ينزلوني للقبر